صباح الخير وأنا باصبّح على ورد الجناين فتّح، صباح الخير وأنا باقول ربي يزيد العمر طول، فلورا وفلفل ما شاء الله، وآدي كراميلا ربنا يحفظها ما شاء الله عليها، وآدي ماما فُلّة بتصبّح عليكم، وباصبّح على كل الناس اللي بتشوفني في كل مكان في العالم. الصباح الجميل ده خارج من البحيرة مصر، وصلك فين بقى؟ صباحكم رزق، صباحكم هنا، صباحكم سرور، ربنا يجعل أيامكم يا رب كلّها سعادة وهنا بإذن الله. يلا يسعد نهاركم ويسعد أيامكم كلها إن شاء الله، مع ألف سلامة.